ما شاء الله سمعتوا صوت صوت ترمبة ريجليتر. لا يا عبد الله ليش تستعجل؟ تسمعون اصوات؟ طبعا السيارة ما خلصت برمجة، المفروض اني معطيها تيست كذا حلو، لكن في مكان زي كذا بعيد عن الملأ عن البشر باخذ فيها. وقت فصل البطارية ما شاء الله. سولفي للناس عني، سولفي ما شاء الله.